اولا يعني لازم نكون فاهمين ان ممكن يكون شخص ما او ناس اصحابك او ناس عارفينك يكون شايفينك فاشل في حاجه، بس انت جوه نفسك او من وجهه نظرك شايف نفسك ناجح. فانت اولا عشان تكون ناجح في حاجه مش لازم تكبر على الحاجه دي، يعني مش لازم مثلا زي الدراسه مش لازم تبقى بتدرس حاجه معينه وانت بتحبهاش فاكيد غصب عنك هتلاقي نفسك مش ناجح فيه. فانت اهم حاجه عشان تبقى ناجح يعني اسهل طريق اللي انا شايفه انك تدور على حاجه بتحبها وتخش الحاجه دي وتدور فيها انك غصب عنك لنفسك عندك دافع او عندك اراده ان انت تدور عليه، فمش هتحس ان انت عمق يعني حتى لو انت مليت هتلاقي نفسك بتقول نفسك لا انا بحب الحاجه دي فانا هكمل فيها. لكن اي حاجه تانية انت مش واخدها عن حب او يعني داخلها مجبر عليها لما يحصل لك يعني لما يحصل لك فتره كده ملل او فتور من الحاجه دي ممكن تسيبها او ممكن يعني تفشل فيها. فالنجاح بيختلف من شخص لاخر على يعني حسب الحاجه اللي بحبها او الحاجه اللي ما بحبهاش. بس